الراطي السكيري، هذاك اللي سميتها enquête، واش صايبتيها كنتي ساحي ولا سكران؟ وانا فري عمري كنت ساحي. وداك الشيء اللي بان ليا نيت، حيت واحد اللي بكامل قواه العقلية محال يدافع على المجرمين والمخربين. وبلاتي نذكروا الناس على من كتدافع. ياك هادو هما اللي سميتهم les activistes، وقلتي باللي الدولة باغا تيروريزيهم. هاد النشطاء هما ماشي بحق الدولة دير هادشي اللي دارت باش تحفظ الامن العام وتحبس الاجرام اللي كيمس سلامه المواطن بدرجة اولى. راه الناشط الوحيد اللي بان لي هاد الساعة هو انت. زيد كمل شرح لنا هاد الفكرة هادي العبقرية ديالك. حيتاش بكل بساطة هاد المناظر كتعجبني، غادي نستمتع الا شفت المغرب راجع للور. هادشي ماشي شي حاجة غريبة على واحد ضرب الحبس قضية اغتصاب. قول لي بعدا، واش ماشي انت داك اللي كانوا بغاو داك الشلهبيه ديال les admins Gen Z يديروا معاه interview، في الاخر عرقها شراب وخوا بهم؟ هو انا. دابا انت انسان مسؤول وغادي يوعي الراي العام، انت راه حشومه تقول راسك صحافي، تصلح شمكر مغتصب برهوش. غاب شوية عليا لا مدام بكي لك هنايا. انت من واحد الرباع ديال الشلهبيه اللي بغاو يركبوا على الموجه، شي صحابك صحفيين وشي سياسيين كان كيصحاب ليكم المغاربة مكلخين، ساعاقوا بكم المجرمين. وكما العادة شكرا على المشاركة، وواحد اوفر في المرة القادمة.